حزن زينا لما عندي أو أمرأة مع عسكر السودان مع قوم سدتني هالتجارو حيال بار حوي أجات يمولو كلكم إذا فيديو زي شاركوا بلينك نداقوركم نا كل نخبط صح دمسي تفنا قلت نخصمع بذي بار حوي مخنيات كلت حواتنا تقاتلهم أتحد ملء تقاتلو يوت حالي فلو سلزي هزونا حزون أو كندان شكان رجرجن لا تساقين برلو ومن أخم شاركوا بلينك غيركم تمزال حماق كناتكم زلو كتبات حلنا نتحتاسب أما غير وحوش كبيرو أواي فرسيك أجوها كلو الدنيا